هانتوما خوتي جبرتونا كناكلو الخبيز واتاي. يعني الانسان جاوتو الظروف، مثلا في شي بلاصة الخدمة ما كاينش الغداء، وعندك هاد المسائل هادو، الخبيزه واتاي راه من احسن الاكلات. كولم ونوض تخدم. ولا شحال من واحد يقول لك لا، انا ما كنعجبنيش خبز واتاي، كنجي خصني اللحم، خصني هادي، خصني هادي. ايوا قضي الغرض بهذا الشيء. هذا الشيء هذا اللي عاشوا به جدودنا والاباء ديالنا، راه عاشوا به هذا الشيء، كياكلوا الخبز واتاي، راه احسن حاجة للمعدة. والخبز ديال الزراع ماشي ديال السميده ولا شي حاجة، ديال الخبز ديال الزراع محمية بالفران ديال العواد، يعني شي حاجة زوينة. ايوا هذه هي الحياة، جاوبتك الظروف قضي الغرض، ما تبقاش بالجوع. لا لا لا، مش انا. مرحبا. بارك الله فيك يا شيخ.